هذا المطر في عصر يوم الثلاث تاريخ 5/9 أو 4/9 على ما أعتقد 2017، رابع عيد الضحية. هذا بداية السيل. أول ما بدأ السيل ضعيف، والآن بدأ السيل يتدفق بقوة، والحمد لله على هذه النعمة. فهذه نعمة من الله سبحانه وتعالى، يجب الشكر عليها. ما شاء الله. هلا بدأ السيل. صوتك يا عبد الله. ايوه غل. حياك يا عبد الله. وهنا المتلهفين للسيل لرؤية السيل مجموعة من الشباب، على الرغم من أن الأمطار في هذا الموسم والسيول قد خرجت كثير، ولكن لا زالوا متلهفين لرؤية هذه المناظر الجميلة، المناظر الرائعة. وهذا عمي صالح الحبايب راح يسقي ويشوف وين وصل البلد، والله الله يستر عليه، يبغى يتخطى السيل لكن عبر القصبة. رجع. شوف هذا أصواتهم فرحين بالسيل ما شاء الله كان. وهذا الأخ عنوبة الذي عاد جاء، هم بيمشون قبل السيل، الله يستر عليهم. انذلح عليه قرطاس، وراح عليه قرطاس الغات لكن مليح، ما دام هو قرطاس الغات خله يروح عليه عادي. يا عنوبة يا عنوبة قل لها يجله هذا جاي الكبير. هذا الأخ محسن وعمي صالح، هو أعتقد عبد الباري بن محمد الحاج وعمي صالح. ما شاء الله. السيل بيخرج بهذاك المكان وبنشوفها بعد شوي، لأن عادة ما توصل، وبيجتمع هذا الشعب هذا مع هذا جبل ثاني، بس ما نشوفه من إن شاء الله بيكون أقوى. هذا قرية البيحاني، آل عمار قصه. شوف السيل وين توصل، السيل وين توصل، ولا زالوا هناك بعض الشباب منتظرين رؤيته. هذا دار الحبيل، هذا دار الحبيل حق خواله اللي بيعبل. وهذه النوبة. السيل يتدفق بقوة ما شاء الله كان. الحمد لله والشكر لله على هذه النعمة، اللهم ادم علينا هذه النعمة واحفظها من الزوال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.